العافني ورخصني باكر لا يرد، العافني ورخصني باكر لا يرد، والرضا بدمعاتي ارضى للبعد. انا هم مثل بشر، ماكو اختلاف ولاكو فارق بين كل فرد وفرد. اللي يحط بي جرح ما اشتريه، الوفل بالناس عالدر يعتمد، وانا كل مرة من اسامح طبعي هيج، مو ضعف لو منكسر قلب جلد، بس اقول ان طبع اللي يسامح كريم، والزرع بذرة ورد يحصد ورد. وانت ذاك انت اللي عرفتك من زمان، تريد تكون العاشرك يمك عبد.